حظك برج الحمل شو مخبى لك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 7 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي مولود الحمل، اليوم القمر عم بيكون منتقل في بيتك الثاني. هون عم نحكي اليوم عن ميل لتضخيم بعض الجوانب المهنية، بعض الأفكار، بعض التغييرات اللي ممكن تحصل. هيدا وقت عم بيكون عندك اليوم قدرة على إنجاز بعض الأمور اللي ممكن تكون لصالحك. مرور العشرين الأولى اليوم عم بتكون مفيد لصقل أفكارك، لتفكر بمصطلحات أكبر اليوم. بما أنه عنا عطارد والشمس في برج العقرب، فهذا الشيء عم بيعطيك تبسيط أكثر لبعض الجوانب المهنية اللي فيها شراكة. طبعا يوم العبور اللي عم بيحصل ما بين او موازاة عطارد والشمس مع زحل عم بيمنحك وقت اكبر ووقفة اكبر اكثر للتفكير في بعض المواقف اللي بتحتاج فعلا للتغيير. طبعا مولود العشرية الثالثة اليوم عم تحتاج القرارات المتعلقة اليوم بالمسائل المالية، عم تتخذ اليوم قرارات مالية مهمة جدا. طبعا حان الوقت لتقييم كل الايجابيات والسلبيات في المال، يمكن يكون عندك التزام اليوم فيه تعهد طويل الأجل. بالنسبة لمواليد العشرية الثالثة اليوم، اللي عنده وقت مناسب لإيجاد طرق ليحسن وضعه المالي. طبعا اليوم مولود الحمل عم بيكون عندك أخبار مالية مهمة جدا، كتير معقول تظهر هيدي الأخبار بعض الجوانب الجدية في عملك. بكل الأحوال اليوم جيد لتتحقق من الواقع، لتحاول أنك تاخذ بعض القرارات المهنية والمالية باتجاه الاستقرار أكثر. على الصعيد العاطفي اليوم عم بتركز على احتياجاتك العاطفية، هيدا الوقت رح يكون عندك تركيز على خطط وأهداف ملائمة إلك وتخطيط مناسب. بالنسبة للعبور الحالي ممكن يوم أن يمنحك بعض التغييرات العاطفية الجيدة. رقم حظك اليوم الرقم 7، ولون حظك اللون الوردي. بتمنى لك يوم سعيد.